الباب كسروه مكسر يعني. وين الامن العام؟ وين الشرطة؟ وين الاسقام؟ المرضى بالله نسوان. معها نسوان يا.